اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكرك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها
ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي، فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك؟ أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك. فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، والزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انتوى عليه قلبي من معرفتك، ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات، أنت أكرم من أن تضيع من ربيت، أو تبعد من ندنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم. एक मर्तबा और या करीम وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها،
وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور، يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها ضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النذر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين إليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك، أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكرنا، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا، أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب، أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها، ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك، ولا مشبع لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك، فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك، وقضيت به من إخلاد معانديك، لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين،
من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجل ثناؤك. قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها، وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت، أو إحسان فضلت، أو بر نشرت، أو رزق مسدت، أو ذنب تغفره، أو خطأ تسترون. يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، قم على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في الباردين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكيد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وخصهم ذلفة لدي، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقل
واحلل لي عثرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابغ النعم يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من أهله وسلم تسليما كثيرا. جزاک اللہ. شب جمعہ ہے. شہزادہ قاسم ابن امام حسن علیہ السلام کے ایام جاری و ساری ہیں. ایک یتیم کے مصائب پڑھنا چاہتا ہوں. حسن کے یتیم کے مصائب، جن کا لاشا کربلا کی جلدی ریت پر بکھرتا چلا گیا، جن کے بائیں طرف کی پسلیاں دائیں طرف چلی گئی، دائیں طرف کی پسلیاں بائیں طرف چلی گئی. اللہ اکبر. آج امام حسن علیہ السلام کو پرسہ دینا ہے، تعزیت پیش کرنی ہے. آقا حسین قاسم کا لاشا مقتل میں جمع کرتے رہے. میں کہوں گا کہ اے امیر قاسم، شہادت بھی مبارک ہو اور سنت فاطمہ زہرا بھی مبارک ہو. جو پہنچ گئے انہیں میں سلام پیش کرتا ہوں. کیا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اے شہزادہ قاسم، آپ کی دادی کی پسلیاں بھی مدینہ میں ٹوٹی تھیں. آپ کی پسلیاں کربلا میں گھوڑوں کی ٹاپوں تلے پامال ہو گئیں. اور اے امیر قاسم، آپ کو آپ کے بابا مولا حسن مجتبیٰ کی سنت بھی مبارک ہو، اس لیے کہ آپ کے بابا کے کلیجے کے ٹکڑے کٹ کٹ کر لگن میں گر رہے تھے، منہ سے خون آتا تھا. شاید یہی وجہ ہے کہ جب حسن نے، یہی وہ وقت ہوگا کہ جب حسن نے قاسم کے بازوں پر تعویذ باندھا تھا کہ بیٹا قاسم، میں کربلا میں موجود رہوں گا، میری نیابت میں اپنے چچا کے قدموں میں جان نثار کر دینا. بابا نثار جو مرثیہ لکھنے والے تھے، ہزاروں سلام ان پر، کیا نوحہ لکھ کر گئے. پیکاں برس رہے ہیں تابوت پر حسن کے، امت مٹا رہی ہے آثار پنجتن کے. بابا کے دل کے ٹکڑے تو نے گنے 72، ٹکڑے 1000 ہوں گے قاسم تیرے بدن کے. ٹکڑے 1000 ہوں گے قاسم تیرے بدن کے. یثرب میں، کربلا میں، بغداد و سامرا میں، افسوس پھول بکھرے زہرا تیرے چمن کے. ہائے ہائے. امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے آج دعا کریں کہ وہ اپنے بھائی امام حسین سے کہہ دیں کہ بھیا ان کے لیے لکھ لیجئے کربلا کی زیارت. اللہ اکبر. شب عاشور ہے. حسین نے جب شہیدوں کے نام بتلائے نا، تو ان میں شہزادہ قاسم کا نام پہلے نہیں تھا. فرمایا کہ چچا، کل کے شہیدوں میں آپ نے میرا نام نہیں لیا. تو پوچھا موت کو کیسا چاہتے ہو، کیسا پاتے ہو؟ فرمایا احلی من العسل، شہد سے بھی زیادہ شیرین ہے موت، اگر آپ کی قدموں میں نثار ہو جائے. فرمایا کہ بیٹا، کل آپ کے شہیدوں میں فقط آپ کا نام نہیں، آپ کے ننھے بھیا علی اصغر کا نام بھی شامل ہے. بس عزیزوں، کتاب الدم و ثاقبہ میں ہے کہ شہادت کے وقت حضرت قاسم کے جسم نانزین پر 35 تیر پیوست تھے. تیروں سے چھلنی تھا شہزادہ قاسم کا بدن مطہر. اور قاسم کا قاتل یہ چاہتا تھا کہ حسین کے سامنے ان کے سر کو تن سے جدا کر دو، لیکن حسین دفعتاً مقتل پہنچے. لشکر یزید اپنے قاتل کو بچانے کے لیے اس نے حملہ کیا امام حسین پر. درمیان میں شہزادے کا لاشا تھا، دائیں اور بائیں طرف کے گھوڑے ادھر ادھر دوڑ گئے. حضرت قاسم کا لاشا بکھرتا رہا،
لاش پامال ہوتی رہی. حسین پہنچے جب لاش قاسم پر، کبھی اس ٹکڑے پر ہائے قاسم، کبھی اس ٹکڑے پر ہائے قاسم. آخری فقرہ کہتا ہوں مقتل کو سمجھنے کے لیے، دیکھیں بہت ضروری ہے یہ بات. کربلا میں فقط 2 لاشیں پامال ہوئیں، آپ جانتے ہیں. ایک حسن کے بیٹے کا لاشا اور ایک فاطمہ کے بیٹے کا لاشا. ایک حسن کے بیٹے قاسم کا لاشا پامال ہوا، ایک سیدہ کے بیٹے حسین کا لاشا پامال ہوا. گویا امام حسن نے اپنا نائب بنا دیا تھا شہزادہ قاسم کو کہ بھیا کربلا میں جب آپ کا لاشا پامال ہوگا نا تو میری نیابت میں پھر قاسم کا لاشا بھی پامال ہوگا. اس فرق کے ساتھ، کاش میں پہنچا سکوں، اس فرق کے ساتھ کہ حسین کا لاشا شہادت کے بعد پامال ہوا، قاسم کا لاشا زندگی میں پامال ہو گیا. گٹھری لائے حسین خیام میں، شہزادہ قاسم کی ماں سجدے میں گر گئیں. حسین نے ایک طرف اکبر کا لاشا رکھا، ایک طرف قاسم کا لاشا رکھا، ایک طرف بیٹے کی لاش، ایک طرف بھتیجے کی لاش. حسین بیٹھ گئے، کہتے تھے واہ غربتا، یعنی پروردگار بے کس و تنہا رہ گیا حسین. آج شبیر پہ کیا عالم تنہائی ہے، ظلم کی چاند پہ زہرا کے گھٹا چھائی ہے. اس طرف لشکر اعداء میں سفار آئی ہے، یا نہ بیٹا نہ بھتیجا نہ کوئی بھائی ہے. برچیاں کھاتے چلے جاتے ہیں تلواروں میں، مار لو پیاسے کو ہے شور ستمگاروں میں. انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائک و تسلیما لامرک، انا للہ و انا الیہ راجعون. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین. یا ابا محمد یا حسن ابن علی، آج امام حسن سے توسل کرتے ہیں. یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایھا المجتبی یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلق یا سیدنا و مولانا. انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمنا بین یدی حاجاتنا. نام امام حسن پر یوم جیان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.